ان شاء الله من تروحون بالاربعينيه بهاي الزاره تخيلوا مولاتي جاية مشايه لهم، لان الروايات تقولون مولاتي بعد وقت مولاي سيد الشهداء مولاي قمر بن هاشم اجت تزور الحسين. شلون هسه مشايه؟ هي السنين من عندها من طلع من الاربعينيه، فتخيل ابن مرة محسبهم جاية للحسين مشايه. فاول ان شاء الله تذكروني، ادعوا لي بهذا البيت، ادعوا لي ببيت يا مولاي سيد الشهداء. اول ما شافت المنارة والباب مال مولاي سيد الشهداء، شايفين انتم باكر المرة من تختار او تزعل، واحد يزعلها وزعلوها وايد زعلوها، من زعلوها مولاها زعلت عيني، باكر يزعلها جيرانها رجلها وغيرها وغيرها الناس. وين تروح؟ تروح لاخوها، لدار اخوها، لابوها وامها وابوها. اذا انا وامها وين تروح؟ تروح لدار اخوها. فهي وين اجت هاي السنة؟ اجت المولاي سيد الشهداء. اول ما شافت القبة ايش قالت؟ اعذروني.